عطيت ال casque حسن يشد مليح. كل نهار تقبض حكاية، تفاجي وتزهى معايا، تريح en famille ستالي نهار TV ثم دير اري spontané شوش بالعاني partager وضحك كيما مباري، تنخلع في ال sécurité الواعرة، ال sécurité الواعرة. يا ولاد تمريض ولا طبيب؟ ال sécurité الواعرة، ال sécurité الواعرة. نخطب نفتح نتزوج، من نشوفها نتعوج، في ال centre ونتبهج، شوف حسن تبطل تخرج، بابا دخلك تخدم ما تنساش. تنخلع في ال sécurité الواعرة. وش بيك حسن وذيك هم يصفروا؟ ال sécurité الواعرة، ال sécurité الواعرة، ال sécurité الواعرة. حبس. اصبر صاحبي، ايه وش بيك داخل تجري كذا في détresse la sonnette؟ ما كان صاحبي، انا جاي العرس وليد خالتي نتعشاو. هذه ماشي صلاة عرس. افتح لي الباب خويا يرحم باباك، افتح صاحبي ويموت افتح. اصبر اصبر مارقين. روح ادخل روح. حبيت برك شغل نكبرها وكذايا، مالك هذايا كنت تصفق له في وجهه. عنده الحق وانا راني معاه، تعرف علاه؟ normalement انا نسقسيه ماشي انت، انا قديم عليك. تقديم في وجهك، وكيما يقول مثل ماشي الصح في اللي صدق، الصح في اللي سبق. وما تنساش بلي بابا دخلك تخدم. justement على وجه باباك اللي ما ضربتكش، sinon يا حسراه مني صوتك. تعبك بلي التطويل ساهل، نضربك بقطعه تطلع في السما تحبس، نروح نقضي صوالح نعاود نولي سيبك ما زلت ما طاحتش. خمارك يا يا حبسي برك هاك تزربي في راك، كنت نديرو silencieux. ها واش كاين؟ حسن راهي جاية يما اليوم لعندكم السبيطار باش دير les analyses، وراك تعرف البيرو وخطاه والكذبه اللي كذبتها. واش كذبت انا؟ واش كذبت انا نهار جيت نخطبك؟ يا اخي طحتوا لي خشان، يا طحتوا لكم وانا خشين. دبر راسك راهي جاية، غير دير الحل، دبر راسك. دير حل، دير حل، دير حل. كون درت حل، كون درت حل كون درتو معاك انتيا. سي حسن le patron صاحبي، انا ما نخدمش عندك نخدم معاك. من ال barrière اللي نطلعو ونهبطو وحدي حتى البرا ولا اللي يدير قداك. انا شباب poupée. شبلاط يا poupée، انا عندي مشكل اكثر منه. تطلق في السم والغمه، اش فيه داير؟ واش كاين غير الخير؟ ها جاي نسيبتي دير les analyses. ايوا راه المشكل انا هنا الريح ما يقيسهاش. لا لا au contraire انا حاب الريح يقيسها ويديها تخطيني باش ما تجي ما تفيق باللي راني agent sécurité، ما تفيق باللي مانيش طبيب. كيف طبيب؟ دوك نفهمك. ما تحشمش، ها؟ ما تحشمش تكون انت طبيب وانت في وجهك agent sécurité تبعبع. يا ودي انا نهار كنت célibataire كنت كيما الطباق. قلتها بفمك تشبه للطباق. او ماشي طباق، جمع طبيب، كنت نشبه للطبيب. ومن بعد كي تزوجت هاك تعرف مع les couches مع الحليب مع الزواج مع الولاد وليت agent sécurité. نسيتني دوك كيف راح ندير، كيف راح ندير؟ خليني نخمم، خليني نخمم. شوف حسن، مادام انت agent sécurité وعمرك ما حتكون طبيب، انا نقول لك واش ندير. Il faut لازم تشوف les bilans باش ن décider، d'accord؟ D'accord. هادو شكون؟ هادو واقيلا les médecins espagnols جاو يوبيريو هنا في السبيطار. المهم s'il te plaît جيبي لي les bilans، d'accord؟ يعطيك الصحة. وليدي وراه راجل بدي حسن طبيب. ما تقلقيش روحك يا الحاجة، ما تقلقيش، شوفي تهي خفي صحتك وكل حاجة تجي وحدها، فهمتي؟ بوك يخرجوا les analyses نعرفوا واش فيهم والطبيب حسن يكون هنا. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. الحاجة ما عندكش؟ لا لا ماشي تيا. راجل بنتك طبيب؟ ايه هو اللي حاكم كامل السبيطار هذا. ايه الله يبارك. الله يسلمك. بروفيسور، المريض واجد باش نبداو العملية، تفضلوا معايا. روحوا طبيب. بروفيسور. قلت لك بروفيسور. اه بروفيسور. بروفيسور. روح روح. تفضل. تفضل بروفيسور. معك محمد، شرف كبير ليا نكون معك في هذه العملية. تفضل ابدا. نبداو بروفيسور. بصح انا jamais درت opération. الدرس الاول اللي ديناه في الطب يقول لك باللي لازم تكون عندك ثقة في نفسك. الله واش قال الطبيب؟ عنده الحق. صح طبيب، واش نبدا ندير؟ واش تبدا دير؟ انا على بالي واش دير، على بالي واش دير واش ما ديرش. انا صاي قريت، صاي انا وصلت، راني في العلالي. دوك انتم الجيل الجديد، جيل الشبيبة، انتم اللي تقودوا الوطن. والله واش قال الطبيب؟ عنده الحق. صح يا طبيب، عطيتني ثقة كبيرة، شكرا. ابداو وانت الله في السيد، انا نروح نضرب دوره برك ونولي. شغل كي نتظلم انا ناقصه لامبه. والله واش قال الطبيب؟ عنده الحق. انت الله في السيد، هاي على بركة الله. عطيني pistolet نبداو. عنده الحق. سلكنا بشعر على بالك. باباك موصيني عليك. يتوفن. راكم زوج طبايب الله يبارك. هضر بزاف. بسينة تهضروا. واش درتي في l'affaire تاع نسيبتي؟ يا انا نسيبتي واش بيك صاحبي؟ ما بيها والو نسيبتك، هاهم les analyses وخرجوا لاباس بيهم. خلاص اسكت عين الدخلة. مراد. الطبيب مراد. والطبيب حسن. معليش الساندويش تاع الكبده كثر له هريسه وما تنساش paquet دخان. انت ما نخدمش في سبيل الله خلاص والو. شميني تاع الدخان. الطبيب مراد اتفضل. الله يسلمك طبيب حسن. في الخير خالتي. واش راك يا حسن؟ الحمد لله. عام les analyses نتاوعك، les analyses راهم يقولوا باللي راكي bien وما يخصك والو. عنده الحق. من فضلك طبيب حسن، هذه نسيبتك ولا خالتك؟ نسيبتك كي تعطي لك بنتها تولي خالتك. ايه سما يما عمتي. عندك الحق. حسن انا وراسك، شوف هاد المراة من الصباح وهي قاعدة تستنى. سهلة. الطبيب مراد من فضلك شوف لنا الحاجة. ما كاش مشكل طبيب حسن. انا راه نحوسك على طاكسي ونجيك، ما تقلقيش راك. واش راكي تحسي الحاجة؟ نحس بالفشله وعندي الخباط. سما قلبك ويخبط. هو يخبط. حبيت نفرحك بحاجة. شوية هو يخبط. مبروك عليك الحاجة. الله يسلمك. راكي حيه. الله يسلمك. طبيب حسن، انا طبيب مراد وانت طبيب حسن. حاجة اللي ما فهمتهاش، ال chirurgien الاول عطاك ال feu vert والزوج نحالك bistouri وبدا يخدم. بصح انا عجبني ال chirurgien الاول، عطاني la confiance. صح c'est vrai، même اللي كان معاه اللي قال لك عندك الحق يبان خشين في la médecine. وليدي وين الحاج؟ انت مريض ولا طبيب؟ لا انت طبيب حسن. تقول لي جبيبة مرته. انا هو بالذات وصفه. دقيقة راني جاي. واش موراك؟ اسمع حسن، نسيبك بابات مرتك جاي دير les analyses. قول والله. اسمع عيط بيتهم دوك رجلوها، عيط دوكا. صح. هاي ندخلوا الحال. تحب الكبده؟ انا بحبها ونموت عليها. ماشي الكبده مليحة les analyses. ايه خلي نطيت ال casque حسن يشد مليح. كل نهار تقبض حكاية تفاجي وتزهى معايا، تريح famille ستالي نهار TV ثم دير arrêt spontané باش بالعاني بارطاجي وضحك كيما مباري تنخلع في ال sécurité الواعرة، ال sécurité الواعرة. يا ولاد تمريض ولا طبيب؟ ال sécurité الواعرة، ال sécurité الواعرة. نخطب نفتح نتزوج، من نشوفها نتعوج، في ال centre ونتبهج، شوف حسن تبطل تخرج، بابا دخلك تخدم ما تنساش. تنخلع في ال sécurité الواعرة. وش بيك حسن يديك هم يصفروا؟ ال sécurité الواعرة، ال sécurité الواعرة، ال sécurité الواعرة. حبس.